السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ ان شاء الله تكونون طيبين. وياكم 50 سيف، رجعت لكم مقطع جديد وان شاء الله يعجبكم. وبهذا المقطع مقلب بعلي. هو احنا شلون سويناها؟ انا وعلي وحيدر متفقين نسوي المقلب بثائر. ثائر اتفقنا وياه انه ينام بالمحل، وانت راح تشوفون بالبداية راح تقولون هذا شنو هذا، وانا اكيد متفقين، بس بعدين راح تعرفون ليه ما متفقين. فاتفقنا وياه انا وحيدر، اتفقنا ويا علي انه نسوي مقلب بثائر، بس احنا قبلها متفقين ويا ثائر انه ينام، يعني اتصلنا بيه انه ينام، بس للاسف ما قدرنا نطلعها. المهم فانا وحيدر متفقين على علي، بس انا وعلي وحيدر متفقين على ثائر. وانا وثائر وحيدر متفقين على علي. فهو بالبداية علي قال لي انا خل اضربه ثائر، قلت له لا خليني انا اضربه على مود افرها عليه. فاليوم المقلب خيالي، اسمه مقلب الدبس. واتمنى من عندك like و share واشتراك وهاي السوالف اللي نعرفها. المهم اخواني فروحوا شوفوا المقلب ومع السلامة. حط بعد؟ خلي خلي خلي. داري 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 تعال. تعال احمد. تعال تعال، ولا تصيح، اوقف هاي كيف خالص. تعال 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 احمد تعال. وين استاذك؟ زين. نايم. نايم؟ والله يسوي فضل من هو نايم. يلا بابا روح روح اطلع اطلع من الموضوع، روح روح. لا وطني خاك انا شوي. ازم التصوير. What just happened? He makes me sick. For your own good. What just happened? شو ما علي. اجل بهارات خلي تريق يقول لك باكر وجهك جيب لي الصبح تريق فيه. غسل وجهك يا يابا، غسل وجهك. هو شنو حيدر انت عليك كلنا اتفقنا. سيف ترى والله مرة فريت عليك ده. بسيطة. ما هذه الضحكة. سهلة سهلة بسيطة. شنو هنا خلصت؟ صار يا بطلع انا مو رجال. ايوه انت مو رجال. المهم اخواني ان شاء الله عجبكم المقلب. اوه بس خلنا نسمع دقيقة. طبعا يدللهم بس سيف. اطلع اني هو طلع الفكرة والله واماني ما عليه يعني. اتمنى عجبكم المقطع. صار. واشتراك وهذا الجهاز مع السلامة.